عايز اروح لكم بقى لازمه القيد. طبعا حضراتكم تابعتوا امبارح ان الزمالك عنده مشكله كبيره جدا في القيد مع اتحاد الكوره، وان اتحاد الكوره يعني رافض ان هو يأيد اللعيبه، وخرج كلام النهارده من اتحاد الكوره ان حتى لو الزمالك سدد المستحقات او جزء من الرسوم بتاعه القيد، حتى لو سددها يبقى ايه؟ يبقى مش اللعيبه مش هتقدر تشارك. بتتكلم على 3 لعيبه محترفين، شبانه وبالحج وناصر منسي، والزمالك في ازمه كبيره لان اللعيبه دي اتدفع لانديتها فلوس. شبانه اتدفع مليون جنيه لسموحه عشان يرجع، ناصر منسي اتدفع تقريبا 20 مليون جنيه صححوا لي الرقم للبنك الاهلي، وبالحج اعاره اتدفع 5 مليون جنيه. طب يا جماعه ماشي، اللعيبه دي هتروح فين؟ دي لعيبه محترفه ولعيبه، يبقى انت ممكن تأيد عندك، وبقى عندي بقى نماذج زي دي كتير جدا. فانت النهارده ممكن تأيد عندي بقى، عندي 15 20 لعيب عندي. ارجع لي مره ثانيه يا جماعه، ارجع لي. طيب انا معاكم ان الزمالك غلطان ان هو يسيب الموضوع ده لغايه اخر دقيقه. انا معاكم، وانا معاكم ان انتوا عندكم مشكله مع المستشار مرتضى منصور، لانه راجل يعني عنده مشاكل معاكم، وراجل داخل في خناقه كبيره جدا معاكم، وده غلط. واحنا اول ناس بنقول ان الكلام ده غلط، وعايزين الدنيا تبقى هاديه وعلاقه الناس تبقى كويسه ببعض، لان هي في النهايه رياضه. انا معاكم في كل الكلام ده كله، ولكن النهارده القانون بيقول لك ان انت يبقى فيه اول حاجه ان انت التسجيل اللعيبه لازم يكون قبل 31 يناير. الزمالك سجل لعيبته، حطهم على السيستم. انت بقى تأيد بعديها ب3 4 ايام، ما عندكش مشكله، وجبت لك نماذج سابقه. فالنهارده يا جماعه ارجوكم، والناس تاني قبل ما اروح لكم في الحته دي، لكن انا بقول لكم الناس نادي الزمالك سابوا الموضوع لاخر دقيقه، سابوه، لكن جالك اتحاد الكوره ومعاه 5 مليون جنيه كاش. في قانون في البلد دي يا جماعه بيقول ان ممنوع ان انت تتعامل اي تعاملات رسميه مع اي جهه باكتر من 5 مليون جنيه كاش. ده قانون في الدوله. فالناس جت الساعه 11:30 ب5 مليون جنيه، بتقول لك خدها، بتقول له لا اديني 10، بيدوك الفلوس وانت مش راضي تقبلها. طب الناس تعمل ايه؟ هل المفروض الناس تمشي في الشارع ب10 15 مليون جنيه؟ ده ضد القانون في الدوله، الا لما تكون حاجات مرخصه او في عربيه نقل اموال وقصه كبيره. فيا جماعه ارجوكم، وانا عارف ان الناس في اتحاد الكوره ناس محترمه، ارجوكم لو عندكم مشكله مع مرتضى منصور ما تعاقبوش عليها 60 مليون زملكاوي، ما تعاقبوش عليها 60 مليون زملكاوي. وايه ذنب الولاد واللعيبه؟ الناس اللي هي جايه من انديتها عشان بتحلم ان هي تروح منتخب مصر وتشارك، تبطلوهم 6 شهور؟ وتاني هتقول لي ده القانون؟ لا مش ده القانون، انا جبت لك قانون اهو. القانون بيقول لك ان انت من حقك ان انت تسجل في حال لازم تسجل اللعيبه قبل 31 يناير. الزمالك سجل لعيبته وفرق ما بين تسجيل وقيد، وانا بقول بحق ربنا على فكره، انا مش مع حد ضد حد، واقسم بالله ان الكلام ده لو في النادي الاهلي او اي نادي كنت هقول نفس الكلام. ده نمره 1. نمره 2، تعالى لي يا استاذ، او تعاقب ان انت حتى لو انت اللائحه بتاعتك تقول ان انت تعمل غرامات على النادي تعمل، لكن النهارده ما تدخلوش المشاكل في بعض يا جدعان. ايه يا جماعه؟ الزمالك جالك اتاخر بس جالك وبيسجل وجاب لك فلوس، وده جالك قبل الديدلاين او قبل وقت التسجيل وسجل لعيبته، خلاص دلوقتي لازم تأيد له لعيبته. مفيش كلام غير كده. مفيش حاجه اسمها تروح الفيفا. يروح الفيفا ليه؟ اذا كان هو اصلا مش ممنوع من القيد، هو يروح الفيفا امتى؟ لما يكون ممنوع من القيد. الزمالك مش ممنوع من القيد، مفيش قرار بمنع القيد. يعني لو الزمالك عايز يأيد لعيبته دلوقتي وكان عنده قرار اللي هو كان عنده من 1.5 سنة ولا حاجه ان هو ممنوع من القيد، ده كان ممنوع من القيد بقرار من الكاس، من المحكمه الرياضيه، فما تقدرش تسجل. انما دلوقتي انت عندك مشكله انترنال او داخليه ما بينك وما بين الزمالك،
هيروح للفيفا ليه؟ هيروح للفيفا ليه؟ خلاص الناس الكوره عايزين يحافظوا على حقوق الاتحاد، وان هم عليهم بلاوي وفلوس لجهات تانية، وانا معاكم ان انتوا تقاتلوا على حقوقكم. ما بقولكوش الزمالك ما يدفعش او الانديه ما تدفعش، ولكن يا جماعه الزمالك مش صغير، الزمالك نادي كبير جدا جدا، ما يتعملش معاه كده، ما يتعملش معاه كده. حتى لو انت عندك مشكله مع رئيسه، عندك مشكله مع رئيس. عايز اروح لكم بقى لازمه القيد.